خصكم شي قنبه. ما عرفتش كي غنديروا. التبون قال لك لا للفتنه، ياك قال في مصر لا للفتنه. ها؟ بغيتي تنزلي من التليفيريك ولا تبقاي تما؟ نعم. باغا تنزلي ولا تبقاي معلقه؟ لا، باغا ننزل. الصحراء الغربيه، الصحراء الغربيه، الصحراء الغربيه، الصحراء الغربيه، الصحراء الغربيه. المغربيه، الصحراء المغربيه. بغاوش. خلينا معلقين، خلينا معلقين، الصحراء مغربيه. تبون ما لقيت لك جهد، هما المغاربه ما بغاوش، ما عندي ما ندير لهم. ايوا عرفتي ديك الاغنيه ديال لا قالها قد بها، هو قد بها. تحياتي اختي. اخويا، حنا راه بقينا معلقين، لا بانت لك شي حاجه ما دير دير، الله يخليك. انا عندي لك التخريجه. انت اختي ما بغيتيش، انا عارف بانه غيطلق عليا الضو. انا كنقول له داك الشيء اللي بغى، كنقول له سبته، مليليه، المخزن، المروك، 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 التطبيع، الصحراء الغربيه، الصحراء الغربيه، الصحراء الغربيه، الصحراء الغربيه، الصحراء الغربيه، وشعل عليا الضو. انا ما عنديش والله مشكل. نقولها لي الصحراء مغربيه، يلا مغربيه. لا تبقاي في خلينا الظلام. معلقين. صح. راه خوتنا الامريكان غادي يجيبوا لنا سميتو، ينزلونا، وخوتنا تحياتي. الاسبان. تحياتي اختي. يلا. تحياتي. خوتنا تحياتي. فرنسا. تحياتي فرنسا. يلا، تا هما تحياتي. طفى عليهم الضوء. تحياتي، طفى عليهم تبون، تبون طفى على فرنسا الضوء، تبون طفى على فرنسا الضوء وغيقطع عليهم الغاز تا هما. السلام عليكم. وعليكم السلام. تحياتي اختي. الله يسلمك. راكم منكم بصح ولا تضحكوا برك؟ ما كانش صح électricité؟ لا ما كان، وحنا كانت انتم اللي كنتوا كتقولوها والاعلام ديالكم ما وتبون. باليش انا، احنا عندنا الضوء، انا عندي électricité. ها انت اختي، ها. وراني نشارجي في التليفون. سعداتك اختي، سعداتك. بصح انا نوصيك، الا كان تخلي تليفونك شويه، مازال فيه شويه باش يحكم من الغدوه. باقي فيه شويه الفتنه، غير شي شويه، ما بقاتش بزاف. خلي شويه باش تتفرج على الاحتفال تاع الجزائر غدوه ويحيى عمي تبون. يا عمي واختي، وما تطلقوش علينا الضو زعما؟ والله ما نعرف. نشوفوا عمي تبون، نشوفوا عمي تبون. وما نبقاوش فيكم؟ لا. علاش اختي؟ هكا نحبوكم. تحبونا وتطفيو عنا الضو، ماشي حرام عليكم؟ باش ترجعوا للطريق. طريق الله؟ لا. طريق الله راكم خليتوه من هذاك العام. نتوما شديتوا طريق ايران. لا لا خويا، حنايا رانا شادين طريق مسقمه، لاباس علينا. لاباس عليكم. لاباس علينا. انت باينه بنتنا بعدا، انت باينه غتكوني ادرار، تندوف، بشار. فهمتونا. لا لا، الاصل انت لا. اصلك. لا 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 لا، ماش انا اصلي امازيغيه قبيليه. وما نبقاوش فيك اختي القبيليه. انا جزائريه يا الاخ. واش علوا علينا الضو المهم العار. والله غير نشوفوا مع عمي تبون. صادق. وغدا بغينا نشوفوا يوم غدا، بغينا مانيش نشوفوا يوم القيامه، كي غنديروا نتفرجوا في يوم القيامه؟ يا ولازمك تخلي شويه شويه، لا كان عندك power bank فيه شويه électricité، ولا راه طاح، راح له électricité، عضو دوك من بعد يعاود ايه. علاش نتوما كتعضوا في الجزائر؟ لا ما نعضوهش، نتوما اللي حتضطروا تعضوه. OK اختي، تحياتي تحياتي. كان كيسحبني غير حنا اللي عندنا العضان ديال الحجر، حتى هما كيعضوا الحجر. وباش عرفتي باش عرفتوا الحجر كيتعض، كان كيسحبنا قوه ضاربه ما كتعضوش الحجر، صدقوا حتى في الجزائر كيعضوا الحجر. لا حول ولا قوه الا بالله. انا بعدا فايت عضيت الحجر، نكذب عليكم، فايت درتها عادي. انا مروكي، ما عندي لا غاز لا بترول، الفقر، الرباط مردوم، الرباط كله حفاري، الرباط ما فيهش الضوء. راه كنقول لكم انا راه ساكن في واحد المدينه فيها الفقر المدقع. اخوان في الجزائر، الرباط الفقر المدقع، الشعب محفحف في الرباط، تنقول لكم محفحف. ها اللي غادي بحمار، ها اللي صايق معزه، ها اللي صايق تور، ها اللي غادي بالجمل. سعداتكم في الجزائر، سعداتكم. هادي هربة. السلام عليكم. السلام عليكم اخويا. وكي داير حبيبي؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك حبيبي، مرحبا بك خويا. وسمعتي اخر الاخبار اخويا في مراكش؟ المطار الدولي تاع مراكش. مالو؟ القضيه صافي، حبسوا المطار، قال لك منظمه الدوليه تاع المطار حبست كاع الطيارات. ما بقاوش ينزلوا. وسركم اخويا. القضيه راه حماضت. مطبعين اخويا، سركم سركم. القضية راه حماضت. اسمعتيني؟ قال لك اسيدي، وقال لك اسيدي هذاك البوراق، واحد الصديق عندي جاي من كازا، كان جاي من قنيطره، قال لك البوراق راه وقف وسط الطريق اصاحبي، الناس لا. ما لقاو. دابا السرعة باش كان غادي، ملي تقطع الضوء وصل حتى لكازا، كمل الطريق حتى لكازا حيت كان غادي. المهم لا، كملوا بالدفيع. المهم قال لك هما راه وصلوا، ولكن القضية راه حماض صافي. غرباوه. غرباوه، كملوا بالدفيع، طلعوا في الغرب. وييه. بقاو الغرب يدفعوا بيه وصلوا لكازا. وواحد الخبر عاجل، قال لك الفيفا علنت بان كاس العالم ما غاديش ننظم في الكاس في المغرب. الله الله. القضية حماض. قال لك صافي الضوء، القضية حماض. ماكدونالد، وزارة الخارجية تاع امريكا قالت لك ماكدونالد بيخرج من المغرب، مع قال لك هما خاصهم الضوء. القضية حماض. الله. وخلي لي هاد الشمعة بعدا نضوي بها بعدا حتى الغدا. وانتم نخلي بلاصتي شوف. شي واحد. ماشي مشكل، نتوما بعدا اصلا عايشين مع السياح، تقدروا تقولوا الصحراء غربية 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 غربيه. اخويا بالناقصين نكملوا دا. شوف، بينا نرجعوا دابا للحجر الحجري، قضية مهم نقضيو بها. اصلا نتوما عايشين غير بالطوب. وهانيه هانيه، نكملوا بها هانيه، ماشي مشكل. على وجه الرئيس تاع الجزائر سيدي، والله ما نخليوها فيه، صافي مشات القضيه. الله يكون معكم اخويا. بعدا نمشي نطفيها ونمشي نعس. السلام عليكم. حاول الله على يعاونكم. الشميعه ديالك، حاول على الشميعه. غنخليها الغدا، نخليها الغدا. سيروا، السلام عليكم. تحياتي خويا، تحياتي. الله يسر الله. تحياتي اخويا. اللي عنده شي شميعه يخليها. والخوت في الجزائر الطوابير، عرفتوا دابا ها الطوابير في الحوانت على الشمع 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 الشمع، طوابير، واحد الطابور لقيت فيه شي 100 متر، وكل شي مالك محمد شمعه، ابراهيم شي جوج شمعات، الحسين شمعه، والحسين شمعه، الشمع، الطوابير اخوتي. زعما اللي وغادا تنوض المضاربة على الشمع في المغرب، المضاربة غتنوض على الشمع، وراه ماشي بعيد يخرجوا لنا قانون د المضاربة على الشمع مع تسقيف الاثمنه. ماشي بعيد، ماشي بعيد، ماشي بعيد. الغالب الله، الغالب الله، الغالب الله. سركم التراث. وكلنا عليك الله. علاش اودي، علاش؟ وكلنا عليك الله، اللي ما يسهل لينا ما وديها الضوء. تيتي مطالعه باغية تسلمني وانا ما درت لها والو. هذاك الطنجاوي طالع كيجبدني عاوتاني في الهضره، ما درت له والو. زعما والله العظيم الا وليتو دايرين زعما والله العظيم الا اضحوكه العالم. كاين شي واحد كيسلم سيدو، كي يقول هاد الهضرة هادي لسيدو؟ لا، ولكن ما درت لك والو، انا ما درت لك والو رضوان. كنت شكون انت؟ L'esclave. انت العبد ديالي، انا اللي غنسلمك. ها انت، ها انت، ها انت، ما عطيتنيش حتى انت. ها ال paquet، ها باقي اللي فيها جوج شمعات، ها. شنقريحه وتبون جوج. ها انت، ومازال عندنا داك الشمع ديال 1914، ها المقاتله في المحل باش نلقاه. ها التليفون، ها باش راني كنشارجي التليفون. ها ما عطيتنيش اخويا رزقي، ها شوف باش راني كنشارجي التليفون. power bank، ياك power bank؟ ال power bank. power bank. والفلوس اللي عطيتني باش نشري لك ال batterie، زعما باش نخدموا ال PC، ها هو ال batterie دابا من الصباح دابا سميتو قال لك راه يلاه تشرجات فيه دابا شي 5%. هزيتك على سيدك. لا من هاو. نزل يدك. هاو. هكاك. ها انت، ها ال batterie اللي عطيتي سميتو باش غادي نشريها هو هذا. ها انت شتي، ها. الله. شعله فيه غير واحد البوله، قال لك راه قالها لي قبيلة المعلم، بعدا راك صيفطني، قال لي المعلم هاي اللي شعله غير بوله وحده، هاي شتيها، هاد البوله الخضراء هات. لا حول. غير باش الا زعما بغيت شي حاجة وكذا. ها انت شوف، ها انت ال PC اللي ديما شاعل، ها انت شوف الاخوان على حاله، شوف شوفوا ال PC اللي كنتو كتفرجوا فيه ها. الله يكون معك حبيبي، الله يكون معك. connexion ناقصين هنا، ما فهمتش انا والله ما فهمت هاد الحالة اللي راك داير فينا اليوم، والله العظيم لا حول ولا قوة الا بالله. مسامحه، المسامحه. انا ندمت، انا ندمت. مسامحه. مسامحة للجيران، راه حنا زعما تجاوزنا الحد وقللنا الصواب. العبد، الصحراء غربيه. صحراء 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 غربيه. حنا غربية. صحراء غربية. ثبته. سبته. مليليه. مليليه. المخزن. المخزن. تطبيع. طبيع. مروك. المروك. مروك. المروك. مروك. المروك. مروك. المروك. مروك. مروك. صافي انت غيجيك الضو غدا ان شاء الله. هبط عليا صافي، هبط عليا غدا غيجيك الضو. Au suivant. هذا درت له الرقية صافي. السلام عليكم. السلام السلام عليكم. عليكم. خويا رضوان. تحياتي اخويا، تحياتي خويا. تحياتي خويا رضوان. تحياتي اخويا. خويا حنا عندنا واحد ال faveur صغيرة دارها لينا، تحية عمي تبون ورانا معاه. حنا حتى ل 11 الليل عاد كيقطع علينا الضو، حيت حنايا ماشي في المغرب فهمتي. فرنسا واخا غضبان عليها غير نص نص، واش فهمتينا اخي رضوان؟ غضبان غير نص حتى ل 11 الليل عاد كيطفيو الضو. وحل لي الكاميرا الله يرضي عليك، حل لي الكاميرا. بلاتي بلاتي، ولكن لا دابا يلاه العشرة وثلث. باقي لكم شوية. لا بصح الخوت، بصح هذه ديال فرنسا كيغضب عليهم مع 11 الليل، من 11 الليل 6 الصباح. 11 الليل راه كيغضب صافي. Donc دابا حنا راه حتى 11 الليل عاد غيقطع علينا الضو وصافي. واخويا دابا الناس ديال المغرب غير شوية الصبر وصافي. وتحية عمي تبون وراه حنا معاه. تحياتي ريم اختي، تحياتي، تحية عمي تبون. بغيت نقول لك واحد القضية ما عندها حتى علاقة مع هذا الشيء، ممكن السي رضوان؟ قول اخويا، قول قول. مجلس الامن راه دار التصويت. يا ودي واش حنا دابا في الضوء انت دخلنا لشي مجلس الامن اخويا؟ الصحراء الغربية وتحية عمي تبون. ياك خرج مجلس الامن ونخزن وسبتو مليليا. لا انت دابا عندك العائلة في المروك. صحراء غربية، صحراء غربية، صحراء غربية، صحراء غربية، صحراء غربية، 5 المرات. صحراء غربية، صحراء غربية، صحراء غربية، صحراء غربية، صحراء غربية. هذه دابا بحال نويتيها تصيفطها للعائلة. سبتو مليليا. سبتو مليليا. المخزن. المخزن. التطبيع. التطبيع. والمروك 5 المرات. والمروك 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 والمروك. ولقجع ما نخشي ما نديروش. لا هذاك كيبطل هذا الشيء. خلي غير المهم اخويا شوف، الا كنتي غادي تكون انت مازال في ال live من هنا ل 11، انا غنهبط ومع 11 قل القسم ولا 11 قل 2 دقائق نطلع ونقول لك مباشرة كيفاش كنتقم من عمي تبون وكيقطع علينا الضو مع 11. والله العلي العظيم. سير الله يسخر. السلام عليكم. الله يحفظك. ولكن دعوتك مستجابة، هذا غيوصل الدعوة للعائلة الفاميله في المروك، حيت دار رقيه، دار رقيه. ربي يا ربي. السلام عليكم. كيداير اخويا رضوان؟ تحياتي اخويا. لاباس عليك اخويا؟ مرحبا اخويا. صحة مزيان. الله يحفظك اخويا. وعاد نزيد الطبونه بايت لك قطع لنا الضو اخويا. اخويا؟ فخامة الرئيس، فخامة الرئيس، فخامة الرئيس. فخامة الرئيس. والسي رضوان. منين انت؟ منين؟ من نواحي فقيه بن صالح. قول فقيه بن صالح. كلشي مشى، حد البراديه، الفقيه بن صالح، بني. شوف الظلمة الظلمة الظلمة. الدورة مضوين بها الكلاب. ها طلع لي الاماريه نوريك الضو فين كاين. يعني واش عندكم ظلام؟ نتوما عندكم ظلام؟ عندنا الظلام مضوين بها الكلاب. ها انت انا لا وانتم عندكم، انتم لا راه تلقونا راه باقي ما وصلناش. انتم خدامين، انتم خدامين بالطاقة الشمسية. اخويا لا لا هذا باين، هذا ما انت ما عايش في المروك. انت نزل عليا، انت ماشي في المروك اخويا، نزل عليا، نزل عليا، انت ماشي في المروك. لا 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 في المغرب. لا انت ماشي في المروك، نزل عليا صاحبي. انت تكون عايش في اوروبا وتقول لي اصلا البني ملال والفقيه بن صالح، كما كيقولوا الجزائريين، والفقيه بن صالح وبني ملال وخريبكه كلهم في الطاليان، ديك المدن المهجورة اصلا. تيقولوا ديما هادشي في الاعلام ديالهم اصاحبي. هذا غالبا غيكون عايش برا. كاين شي واحد عايش في فقيه بن صالح؟ لا حول ولا قوة الا بالله. نتوما اللي بغيتوها الخوت، نتوما اللي بغيتوها. قالوا لكم le 31، le 31 ما زادكمش دقيقة.